you a little harm, and you give me a little bit. المهم السلام عليكم. كما كتشوفوا العنوان الحلقه هو موتور تيرميك. الموتور تيرميك هو بزاف ديال لي زورغان اللي كيساهموا في انتاج الطاقه الحركيه. هاد الطاقه الحركيه كتكون ناتجه على ترانسفورمي لينيرجي ديال الشيميك اي كالوريفيك اون انرجي ميكانيك. هاد الانرجي ميكانيك هي كتخلي الفيوكيل انه يزيد، اي هو اننا كنتجو حركه من اجل هذيك السياره انها تزيد للقدام ولا ترجع له. فالموتور تيرميك، شنو هو الموتور تيرميك؟ هو مجموعه من لي زورغان اللي كيدخل فيهم الكوفرت اللي كتكون من فوق الكلاس لي زاربغا كامل لي سوباب لو بلوك سيلندر لي شوميز لي بيستون افيك لي سيغمون ديالو مع لابيال. كاين فيل بروكان وكاين لا كارتير سوبيريور. غادي يجيو الادوار ديالهم كل واحد بالدور ديالو. غادي نبداو من الفوق اللي هو كوفرت او الكوفرت، وهو اللي كيحملنا لي زاربغا كامل لي زامبورت اللي كيكونوا على برا، اللي ما كنخليهمش انهم يتميلونجاو لينا مع الزيت الكليساج اللي كتكون مع لي زاربغا كامل. الدور ديال لي زاربغا كامل شنو هو الدور ديالهم؟ هما علاش اصلا جات بسميه لي زاربغا كامل؟ فهما اون اربر كتكون من لي كام. هاد لي كام شنو هو الدور ديالهم؟ هما المسؤولين الاساسيين على كلتا السوباب. كاينه لي سوباب ديال لي شابمون ولي سوباب ديال لادميسيون. معلومه اضافيه هنايا هو ان لي سوباب دادميسيون ماشي بحال لي سوباب دي شابمون. لي سوباب دادميسيون كيكونوا شويه كبار على لي سوباب ديال لي شابمون من حيث السيرفاس. بالنسبه للدور ديال الكلاس فهو اللي كيكون كيدير لنا لاتونشيتي ديال غرفه الاحتراق. لاتونشيتي هنا كنعنيو بها هو عدم التسرب. الا قلنا لاتونشيتي فكنعنيو عدم التسرب. بالنسبه لغرفه الاحتراق فيه المكونات ديالها لي سوباب. بالنسبه لمعلومه اخرى هنا كنضيفوها هنايا لانها مهمه وضروريه، هو ان البوجي د لاليماج فهو كيكون داخل الكلاس بحيث انه كيكون مباشر مع لا شومبر ديال الاحتراق او لا شومبر كومبيسيون. فإلا جينا نشوفو لي زورغان اللي كيكونوا لا شومبر دو كومبيسيون فهو البيستون، الشوميز، لي سوباب جوج لادميسيون ولي شابمون، الكلاس حيت انه هو كيكون لنا واحد الحاجز باش ما يكونش لي طونشيتي. عاد نشوفو البوجي د لاليماج. نكملو بالنسبه للبلوك. البلوك سيلندر فهو قلنا اللي كيجمع لنا لي زورغان ما بين الفيل بروكان و لي بيال و لي بيستون. لي بيستون فهو الدور ديالهم هما اللي كيكونوا لنا 4 الاشواط اللي هما لادميسيون، كومبريسيون، اكسبلوزيون، ايشابمون. فهادو غادي نتحدثوا فيهم في الفقره الثانيه. بالنسبه للابيل فهو الفيل بروكان فهما اللي كيكونوا لنا ترانسفورماسيون ديال لينيرجي ميكانيك افقيه لانرجي ميكانيك عموديه. اما بالنسبه لاكارتير سوبيريور اللي كتكون لتحت فهي لاكارتير اللي كتحتوي على الزيت كليساج اللي هي الريزيرفوار ديال الريزيرفوار دويل دو كليساج. المهم من بعد الفاصل غادي نتحدثوا على الاربع الاشواط الاضافيه. خليكم ما تزابيوش الفيديو الاتي مضحك شويه. Une minute de science, s'il vous plaît. Est-ce que la mécanique automobile vous intrigue? C'est pourtant simple. L'auto est constituée de roues, de sièges, de déempluches, d'une carrosserie et d'un moteur. Le moteur à explosion. Le moteur fonctionne en 4 temps. Premièrement, une soupape s'ouvre et le piston descend, ce qui permet l'admission de mélange d'essence et d'air. Deuxièmement, en remontant, le piston compresse le mélange gazeux. Troisièmement, la bougie d'allumage produit une étincelle. Le mélange gazeux explose et pousse le piston vers le bas.
Quatrièmement, la soupape d'échappement s'ouvre et en remontant, le piston expulse les gaz brûlés. Et le cycle recommence. Admission, compression, explosion, échappement. Admission, compression, explosion, échappement. Admission, compression, explosion, échappement. Le mouvement du moteur est transmis aux roues pour le plaisir de l'automobiliste. السلام عليكم. كما شفتوا معنا في الفيديو ادميسيون كومبريسيون اكسبلوزيون ايجابمون. نهضروا في الاول على الادميسيون كيكونوا فيه بزاف ديال الحوايج اللي هما اساسيين وضروريين. الادميسيون فاذا جيتو تشوفوا معنا فهو لوفرتور دو سوباب دادميسيون مع لو سوباب ديشابمون. لي تنسل ما كتكونش هذه المرحله هذه. بالنسبه للادميسيون فلونطري ديال الكاربيرون اللي هو كيدخل للسيلندري بحيث ان البيستون كينزل من البامور هو والبامور باش كنقصدوا بهم هنايا. كنقصدوا من البامور هو النقطه العليا اللي كيوصل ليها البيستون، والبامور با هي النقطه الدنيا اللي كيوصل ليها البامور اللي كيوصل ليها البيستون في السيلندري. بالنسبه للبامور بالنسبه للادميسيون فكيكون البيستون ما بين البامور والبامور با بحيث ان البيستون كيكون نازل للبامور با. فالامتلاء ديال السلندري عبر الادميسيون عبر السوباب دادميسيون. حيث من بعد كيجي الشوط الثاني اللي هو كومبريسيون لي سوباب بجوج مسدودين. السوباب ديشابمون لو سوباب دادميسيون كيكون هنايا المرحله ديال لا كومبريسيون اي الضغط ديال هذا الميلونج هذا. بعد كتجي ليكسبلوزيون اللي هو لو طون ثالث. اي كيكون البيستون وصل للبامور بحيث انه كيكون ضغط لنا على الميلونج. كتجي المرحله ديال بوجي. هذا البوجي هذا هو العامل الاساسي في الاحتراق، وكل احتراق ينتج عنه نواتج. هاد النواتج هادو اللي هو الدخان كيكون النهايه ديال هذا الاحتراق هذا اللي كيخلينا اننا كنكونوا في الشوط الرابع اللي هو الشوط النهائي اللي هو ليشابمون. الطون الرابع اللي هو ليشابمون فاش كيكون البيستون طالع من البامور با البامور فهو كيتم عمليه الافراغ ديال هذا الدخان الناتج عن الاحتراق وعن طريق السوباب ديال الادميسيون. بالنسبه عن طريق السوباب ديال ليشابمون. بالنسبه للسوباب دادميسيون في هذه الحاله كيكون مسدود. عاد من بعد هكذا دوالي كتكون عمليه ديال الاعاده والتكرار الاشواط ادميسيون كومبريسيون اكسبلوزيون ايشابمون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحلقه هذه. ما تنساوش انكم تبارطاجيو معنا هذا الفيديو هذا، واننا بغينا نوصلوا كاع المعلومات اللي عارفين. هو صراحه احنا ماشي عندنا كفاءه في هذا الميدان هذا، مي الحمد لله حنا بغينا نتعاونوا مع الدراري اللي هما في بريميراني اللي كي بريباريو ان شاء الله الدبلوم ديالهم. وكنشكرهم بزاف على المسانده. كنشكروا الدراري اللي انهم ساهموا معنا في النجاح ديال هذه الفكره هذه، وشكرا بزاف وتهلاو.